لا بنادم. اسكت اسكت. ما كنبكيش، ما كنبكيش، ما كنبكيش. راه كترعد، اسكت اسكت. وكنترعد، ولكن بنادم خصو، لا والله حتى غنقول الحقيقه، راه بنادم ما يستغلش الضعف ديال بنادم، ما يستغلش العاطفة ديال بنادم. علاش كتبكي؟ علاش؟ ما تنبكيش، الحقيقة هادي راه الحقيقه، ما كاينش غنخبي ولا واش خالتي ما عارفاش وباغي تقول لها هادشي؟ لا ماما واخا ما عارفاش غتسمع هادشي، حيت ماما خصها تسمعو. انا اقسم بالله ما كاين لماما حاجة، ولكن الحقيقة خصها تخرج راه ما خصهاش هادشي يبقى مخزون، ما عندوش هادشي يبقى مخزون. هادشي راه علاش يبقى مخزون؟ بنادم اصلا كلشي، لا بنادم كيلومني انا، راه بنادم كيلومني انا، هادشي خصو يخرج راه ما خصوش يبقى. وانت علاش كتبكي؟ ماشي تنبكي، هادشي خصو يخرج راه والله حتى خصو. يلاه نغسل وجهك واجي قول لهم اللي باغي. لا هادشي غادي يخرج، ما غنغسل لا وجهي لا والو، هادشي غادي يخرج. هادشي خصو يتعرف، ما خصوش يبقى مخزون، خاص كلشي يعرف الحقيقة ديالو. علاش؟ حيت انا اقسم بالله ما ضارب بشي حاجة، انا اقسم بالله ما ضارب بشي حاجة، ولكن بنادم غيعرف الحقيقة دابا. بلاتي نقول واحد الكلمة، بلاتي نقول واحد الكلمة، غنقول لكم واحد الكلمة واللي بغى يسبني يسبني. الناس اللي كيقولوا ماشي راجل، انت تيكون شي دري غادي معاك بنيتو ومشى قصد داركم وخسر الملايين ديال الفلوس باش انه يتزوج بك، وكيكون في دارو، وكيكون في دارو انه مشى وديال بصح وكاري وباغي يكون ديك الدار ويدير ناوي كل حلال، وباش يلقاك مع دري اخر راه ما يمكنش. اللي بغى يسب يسب، واللي بغى يقول اي حاجة يقولها، ولكن باش تعرضوا الخيانة عاد غتحسوا بهذاك الشيء. انا غادي نسكت وما غادي نقول حتى شي حاجة. انا في الاول قلت ليه ما تدويش، وقلت ليه بلا ما تعرف ماماك هذا الشيء، قلت ليه بلا ما تعرف خالتي هذا الشيء، وخلي هذا الشيء بعيد. ولكن دابا جا الوقت فين غنفرشك هاد الرمان. المهم اول حاجة الخوت غادي نقول لكم، اقسم بالله العلي العظيم داكشي باقي بالادلة، باقي بالبرهان، باقي بكلشي ليه. غير دابا المشكل اللي عندي هو الادلة، انهم كاين دون صلاح ما طلعش اخويا حتى شي واحد دابا، تنسى اخويا وعاد باش غادي نطلع، خصني ندوي دابا. اقسم بالله داكشي اخوتي باقي بالبرهان، باقي بالادلة، باقي بكلشي. اي واحد بغى شي حاجة غادي نوريها ليه. خوتي كنقسم لكم بالله العلي العظيم، اول حاجة اللي ما عرفتش في عبير انها، اول حاجة اللي ما كنتش عارف هو السن ديال عبير الحقيقي. السن ديال عبير الحقيقي هو 16 سنة. كنقسم بالرب العلي العظيم، اقسم برب العزة والدين اللي خلق الدنيا والدين، قسما بالله راه انا اللي كنت غنتزوج بها، انا اللي كنت غنتزوج بها، وانا اللي وقفت معها على الوراق، انا اللي كنت غنتزوج. اقسم برب العزة ما عندها la carte nationale، الله يرزيني. وهذا الشيء ما كنتش عارفه، كنت كنتسحب عندها 19 عام. اقسم بالله، اقسم برب العزة، اقسم بالله العلي العظيم، الرب اللي خلق الدنيا والدين، اقسم بالله ما كنتش عارف عمرها الحقيقي، قسما برب العزة والدين، اقسم بالله بغيت ربي ميمتي ليه بغيت ربي يحرقني، اقسم بالله والله ما عندها la carte nationale. وهذا الشيء ما كنتش عارفه، كنت كنتصحاب عندها 19 عام. ثاني حاجة اقسم بالله العلي العظيم الا خرجت معايا العيب ولا كلا شي حاجة خايبة بغيت ربي يمحيني من ديك، بغيت ربي يمحيني من الدنيا. وقسما بالله ما قلت شي حاجة فيها خايبة ولا دويت عليها بالخايب ولا قلت فيها شي حاجة. ياك فيو نو يوتيوب انستغرام اي ما كنتسناو حتى شي واحد. لا لا ما كنتسناو حتى شي واحد وما كنتسناوش حتى شي واحد. شوف غنقول لك كلمة غنمشي نعس، غنقول كلمة غنمشي نعس. ما سمعتكش تقولها وما مشيتش نعس. كلمة غنمشي نعس. هانتوما بنادم نتحداه يطلع معايا في live في يونا في انستغرام في يوتيوب، يطلع معايا live ويوريهم انا اديتو بحقيقة ولا انا شافني مع شي واحد ولا انا شي حاجة، وغنوريكم انا الدليل وانتم غتحكموا على شكون ظالم وشكون لا. وانا عندي دليل بالصورة والصوت، دليل بالصورة والصوت. وبنادم بغيتو شي هواية يوريكم الدليل انني انا درت شي حاجة خايبة. انا عندي الدليل، انا عندي الدليل، ونتحدى بنادم شو يوريني الدليل. انا عندي دليل ونتحدى بنادم شو يوريني الدليل. ما داروش مع بنادم. شوف هذه الرجولة، الرجولة هي الثقة في النفس. لما كنتش كتثق في نفسك راك والو. الرجولة هي الثقة في النفس. واخا ورسل لنا الدليل، لا ما غنجيش نزربو نزرب الدليل، ولكن كنتحدى بنادم من هذا ال live وانا كنلوحو، ولا كان بنادم واعر وكان بنادم كاين غيجي غيورينا الدليل. انا عندي الدليل بالصورة، كندوي على راسي انا ولد الناس مرضي الوالدين، ما بغيتش ندمر دريه. انا هادو اللي كانوا كيدويو معاه منهم ليها، هي اللي جبت معاهم الصداع، هي كتعايرهم هما كيعايروهم، هي كتعاير هما كيردوا عليها. ما تضحاش عليكم وتبكي عليكم، ولكن انا اللي عارف الحقيقة ديال بنادم كي دايرة. اقسم بالله الا بنادم قلبو كحل، كنقسم لكم بالله حتى بنادم قلبو كحل، قسما لكم بالله العلي العظيم يحسب بنادم قلبو كحل وبنادم خائن، والخيانة عنده في الدم. الخيانة ماشي وارثه غير بوحدو، وارثه عن اجيال واجيال واجيال واجيال. وما جيت ندوي غادي فهمتي بنادم، انا ما بغيتش ندوي في شي حاجة عائلية ديالهم. حيدو حيدو امين، حيدو امين، امين رجع اللور، امين رجع اللور. الدراري يا حبكم مرمدني في الغيسه. انت زمزم ولا هشام كتقرا. يلا دير. لا، شوف كدومو ما تبقاش like، نساو ليا بنادم. قال لك شوفوا شوفوا ان شاء الله المشاكل والضغوط. 2021. سمعوني مزيان، سمعوني مزيان. عقلوا على هاد الكلمه، عقلوا عليها مزيان. سمعوني مزيان. بنادم علاش كيدير بحال هكا؟ حيت شافنا مجموعين. و2021 شنو غيتطبع فيها؟ غيتطبع فيها عثمان، رباب، هشام، امين الحرش. لا شوف، لا غير، لا غير. ان شاء الله هادشي اللي غادي شوفوا. يكون وغادي نخدموا على راسنا. نساو ليا بنادم، فهمتوني؟ متقصوا بنادم. بنادم علاش كيبقى ينبش؟ علاش كيبقى ينبش بنادم؟ انا نقول لكم علاش بنادم كيبقى ينبش، حيت واحد الانسان نتايا ما كتحملوش وشفتيه مجموع، قصة واحد آمنة. الانسان نتايا كتبغيه ولا ما عرفت شنو هو داك الشيء، هذا راه حاجة باينة. الله شو هاد؟ رباب رباب وبلي ما بغيتش تنساو شوف. الصداع. ما سمعيني بغيتش سمعيني، تنساو. راه امين، راه امين دار واحد ال plan. شوفي رباب، سمعيني مزيان، ما تبقيش تسوقي بنادم، خلي بنادم لا، شوفي، انا خلي نشوف بنادم شوف. غنقول لكم. سمعيني أنا مزيان، غادي سمعيني نقول لكم بنات. راه حبكم مرمدني في الغيب. ورباب رباب سمعيني مزيان. عرفتي بنادم فاش كيبدا ينبش عليك وانت ما كتجاوبيش، بنادم فاش كيبدا ينبش كيزيد عليك كيزيد يحقد عليك، كيزيد مسكين، كيزيد يتغلب المسكين. انت بنادم عرفتي شنو؟ نسولكم نسولكم واش بنادم كيجيب لنا القفه؟ غنقول لكم واحد الحاجة اخرى، بدينا حنا كاع ما كنستغلوا العاطفة باش نطلعوا على عباد الله الله. يرحمكم الوالدين. حنا ما كنصنعوش. انا فاش كينوض لي الحمد لله شي مشكل راه ما كنبكيش، كنحلو بفعل الرجولة. والله شي راه باب بنادم المشاكل ما اللي يبقاش عندها ينبش، ما خاص يبقاش ينبش. بنادم خاص يبوس خوت، يديه هاد ورجليه. هشام هشام هشام، انا فاش تصاور اسمح لي نقطع لك شوية. كيفاش؟ صلحوا الله يفك خويا. صبر صبر ندافع على راسي، لا غيض عليا. لا، الصراحة. لا، نمشي ندافع على راسي. لا على راسك اخويا، ما يمشي على راسك، يمشي على اسمع، عطيني شي تليفون. سمع، ولا سمع، تصاور مزيان. ولا في live. سمع. انا فاش تصاور غنوريهم في live. هذا 200 واحد ندوي على رابع، من نقول كلمة واحدة في حق رابع قدام هاد 200 واحد. هاد السيدة هادي واخا صغيرة وعندها 17 عام كما كتشوفوا، هاد السيدة قسما بالله داك الشيء اللي هازاه هي بوحدها ما هازوش بنادم اللي عنده شحال من حاجة. ها باش نخليها لكم في هاد القضية. وتجي واحدة عندها شحال، تجي واحدة شحال عندها 16 عام، شحال 16 عام و3 ايام. اسال اخفى. المهم ما عليناش الدراري، صافي نساو هذا ال sujet. مرحبا بكم كاملين وسمحوا صدعناكم. عثمان. شوفوا، هاد الحرج هاد 300 واحد، هادو 300 واحد اللي fidèles، لا، كنشكركم بزاف. ما تجينيش واحد.